دابا نوريك علاش regarder le stream. اه، وراك على regarder stream. شنو كيبان لك خضروف؟ اه، ما شاء الله، تاع الكره المغربية كثير. اه. رجعنا معكم مستمعينا الكرام، 11 و 16 دقيقة دائما في الاستماع لراديو مارس، 100% الرياضة وموسيقى، وبرنامجكم العلماء ديال مارس. البارح الدراري، البارح في العشيه، البارح plutôt في الليل مع ديك 8، كانت اول حصة تدريبية للمنتخب اللي غيمثل كينغز ليغ. بطبيعة الحال المدرب علاش كيضحك خضراوف؟ ديال المالكي، conférence de presse هذاك الشيء، نهار والله حتى غيصدق. سولوه، قالوا لي انت زعما شنو الدور ديالك؟ قال لهم انا مدرب ورئيس، بحال ماندوزا. تحية للسي ماندوزا. وانا راه بصح بحال بيريز وانشيلوتي، انا بسطت عليهم. كان الحضور ديال بعض اللاعبين اللي كانوا bien sûr اللي غيكونوا في اللائحة الاوليه. قال لكم في ال conférence، قال لك اللائحة الاولية ديال الفريق اللي غيمثل المغرب في الكينغز ليغ. على مازال. كان البارح كان سكوما، ايوب سكوما. حدراف زكريا. كان سعيد فتاح. capitaine حدراف. حدراف. زكريا. سعيد فتاح. كان مجيد الخال. سعيد فتاح. سعيد فتاح. كان داك كان مجيد. مجيد. سيرينغيتي. كان شي داك واحد. مهدي. مهدي عامري. مهدي عامري. سيرينغيتي اللي كيلعب مع الرشاد، كان كيلعب مع الرشاد. البارح الفريق ديال اللي يمثل المغرب في الكينغز ليغ فاز مباراة ودية أولى تحت قيادة المدرب إلياس المالكي، فازوا ب8 وقيلا 2. 7-2. مستوى ممتاز في انتظار التحاق ضد المنتخب الليبي. هذاك اللي كما قال الياس غيمثلوا المغرب إن شاء الله في الكينغز ليغ. ودوي على واحد le point très important غندوي عليه دابا شويه، معنا ربع ساعة ان شاء الله، غندوي على نرجعوا ندوي على الكينغز ليغ، ماشي غندوي على un point très important، vraiment très important دوي عليه الياس البارح. عز الدين. انا راه انا بنادم. سمعت سميات، vraiment équipe nationale ديال بصح. لا، ناضين ناضين. زعما شو انا تنقول لك، زعما بهاد السميات اللي قال الياس المالكي، مدرب راه إلياس يديو البطوله. oui. متولي، يازور، زعما. وكان لولا الظروف تا هو. لولا الظروف تا هو. أكيد. كان حقق ليه. لا، اللي عجبني اللي قال لك هضر مع الصالحي. اللقطة لولا الظروف ديال الكره. قال له عندك الكيلويات بزاف. قال لي sélectionneur. هز البوا. وقال له والمالكي وسميتو السي الصالحي قال له صافي نمشي ندرب واحد سميتو ونجي ندرب واحد 30 يوم. مدرب، انا مدرب واحد. l'équipe ديال الكيكس ليغ تمثل المغرب لولا انا مدرب واحد. الكره في الزعه. حتى شي التحليل ديال الصحافة تبارك الله ديال راديو مارس، راه العلماء ديال راديو مارس راه ما يجيوش يدويو معاك كون ما شافوكش لعبتي بخمسة الخطات في ذاك الماتش، والمنادات وكيفاش كل لعاب فين وظفتيه، وسكوما وسعيد فتاح وحطيتهم في كاسوره بجوجهم، حيت هادي راه 7-7 ماشي ماتش 11-11. 11-11 غير casseur واحد، ولكن ملي تكون 7-7 خاصك جوج كاسوره باش يعاونوا ال défenseur، باش تلعب ب l'axe واحد وتربح واحد في l'attaque غيعاونوا في ال défense. كمل. كون كنشرجم كل ما كيتي. ها انشيلوتي كيضحك. c'est sympa و très sympa البارح، vraiment c'est très sympa. لا، très sympa parce que هاد اللعبة هادي تولي مشهورة بزاف. عقلوا عليها شنو نقول لكم. دابا راهما تيلعبوا قدام 30، 35 الف، 40 الف. oui. زعما خصهم ياخذوا هادشي بواحد، خصو ياخذوا شوف واحد الجدية. exemple البارح. البارح في ال match préparatif ديال l'équipe اللي غتمثل المغرب في الكينغز ليغ، في le live اللي كان مطلوق bien sûr في la chaîne ديال الياس المالكي البارح، كيك. كانت facile واحد 75 الف واحد كتفرج في ال live. ايوا. راه عمر نو كامب البارح، داك الماتش ديال المنتخب ديال الفريق اللي شوف، غيمثل إلا الكينغز ليغ، احتاجوني راه عمر نو أمينة. كامب. متى كريم؟ اه. تندير نداء. نداء. نداء، الا احتاجوني انا هنا. اه، عنده une équipe تبارك الله. لا، احنا متفقين شوف على من غير كره، c'est l'équipe اللي qui travaille derrière الياس. اه oui mon cher ami. اه، انا ما عرفتش شوف. كيفاش. oui. équipe. Équipe. كاينه équipe من وراء، oui. باقي نبيل ديرار وباقي بالخضر. بالنسبة للعبة اللي اختار. باقي نبيل ديرار وباقي بالخضر وباقي متولي غيلتحق حتى هو. كمل الياس. اطلق. حنا متفقين في la liste اللي دار. ما لاحظتيش؟ متفقين، ما كاينش اول مدرب كيكون عليه اجماع، فهمت؟ 75000 واحد على اجماع. داهية داهيه. الطريقة كيفاش حاطهم، هادو غيلعبوا هنا، هادو هنا، هذا هنا، هذا هنا. شوف، حنا متفقين. نعم اخويا. هذا خاصو directeur sportif، خاصو هادي. انا تنحط la demande، فهمتيني؟ صافي، مزيانه مزيانه حتى هي. صافي، زعما انا تنحط ما لا بغاوش. انا لا، انا فهمت واش قال زعما هو راه يقدر يعاوني في التدريب انا. مدير ان شاء رياضي. الله. زعما مدير رياضي. يولي يمشي معنا. زعما هو يعاونك في الاختيارات وداك الشيء، فهمتي؟ صافي، قول مروان ياخذ contact ديالو ويمشي معنا ان شاء الله لا كان عنده هاد الوقت. السيد هذا. اه، هذا السيد، هذاك السيد لا كان عنده الوقت يمشي معايا مدير رياضي، يعاونني ويعطيني اللائحة كيما داك اللي عند الوداد وعند الرجاء، عرفتي؟ هذوك الجوج. يمشي معايا ويعاونني على staff ويعرف يدوي مع اللعابه، لا تخاصموا شي جوج يعرف يصالحهم ليا، هو كبير بعقله. عرفتي؟ مدوز. بحال من الياس، بحال هذاك ليوناردو ديال PSG، ليوناردو لا ديال شوف بي شوف جي. انا نقول لك بحال من، نقول لك بحال من ليوناردو. لا لا، انا هذا باغي نوظفو شكل اخر، باغي نوظفو بحال مساعد المدرب اللي كان مع سيميوني فاش كان دييغو كوستا في الاتليتيك. هذاك هذاك اللي صالح. حيت سيميوني تا هو كيتعصب، كان هذاك كان كيبرد. انا باغي هاد الانسان اللي هو كفء وعطى الكره المغربية الكثير يمشي معايا ان شاء الله الاسباني، غيكون معايا ان شاء الله مساعد ديالي، مساعد مدرب، لا بغى. شي حاجه. بغى، شوفوا واش بغى. باغي. بغى. باغي باغي. لا، في هذا باغي. الفيديو بغى، في هذا الفيديو. هاد الفيديو. مباشره. راه ومدام. قال لك انا كن مباشره، راه قال لك انا كنقدم زعما الوراق ديالي لالياس، انا نلبي النداء انا راه الوطني. مشيت الصباح جبت ال passeport ديالي من المقاطعه، من العماله. انا مشيت جبت ال passeport ديالي، ال passeport ديالي دابا راه غيدفع. غنجمعوا ال passeport مثلا ديال بالخضار، ديال الحدراف، ديال سكوما، كاع الدراري اللي غادي غنشوفوا الحافيدي ولا ميتولي، واحد فيهم. ميتولي الا كان غيبقى في الصبليون نخليوه يرتاح. كنشوفوا الحافيدي مسكين تا هو لا بغى يمشي معنا راه شرف لينا يمشي معنا عبد الاله الحافيدي. انا راه غادي إلياس، بالدراري مازال واعرين. مازال غيكونوا مقابلات اعدادية اخرى، ياك؟ مازال اخر مباراة ضد المنتخب العراقي ديال الفوتسال ديال 7-7 تا هما، حيت كاين فوتسال هذه بحال ديال بيكي، كاين واحد اخر خليجي دايرها في الخليج، تا هما كيستعدوا ديال اسيا، انا كنستعد ديال العالم، فهمتي؟ بحال ليبيا كيستعدوا الاقصائيات ديال افريقيا، حيت هذه بيكي غيولي يديرها في افريقيا وفي اسيا وفي اندونيسيا. تا هما لعبوا ضدنا. سير كمل ليا. انا نكمل. وتنهضر معاك بصح. وصافي، وحنا النداء راه دار، حنا شنو نبقى ندوي؟ سي ها مرحبا. وقال الياس قال لك مرحبا، غيمشي معايا مساعد مدرب، اقسم لك يمينا تا غيمشي معانا ان شاء الله لا بغى هو. باغي، راه قال لك انا درت النداء، انت أنا عاودت صافي. لك. صافي، لا صافي، مش عاود لي ما نعاود لك. الطريقة كيفاش حاطهم، هادو غيلعبوا هنا، هادو هنا، هذا هنا. هذه كريم. هذا هنا. شوف، حنا متفقين نعم. معاك. اخويا. هذا خاصو directeur sportif، خاصو مرحبا. هادي. انا تنحط la demande، فهمتيني؟ صافي، مزيانه مزيانه حتى هي. صافي، زعما انا تنحط مرحبا. لا باغي يرفس. شي حاجه وتنهضر معاك بصح. وصافي. والله تا مرحبا، والله تا باغي يترفس، والله تا مرحبا بالله، والله تا شي مساعد معاه. نتمناو انهم زعما bien sûr يشرفونا احسن. غيمشي معايا ان شاء بعدا. الله في la Kings League. لا غيكون إن شاء الله. مزيان. صافي حي. الياس. غيمشي معايا، صافي، غنقول مروان. جاني نقول خبر عاجل اصاحبي. الحفيظي غيسيني في المصري البورسعيدي قريبا اصاحبي. اودي يجي معانا ال Kings League نعطيوه اكثر من المصري بورسعيدي، عاد شي والله. يمشي ويمشي معنا ال Kings League ويقدر يبقى تما، يقدر يمشي الريال بيتيس، راه كيتفرج. والله. انريكي. والله. راه كاين هذاك صاحبي المدرب بيليغريني، راه تيكون صاحبي في هاد Kings League، راه صحيح بيكي تيقول لي يا ولدي. المنقبين، كيكونوا المنقبين. الحافظي باقي صغير، يلاه عنده شي 28 عام صاحبي، راه عنده شي 27، راه زيد هو في 97 اصاحبي. انا لا نبغي يمشي معايا ونعطيوه اكثر من بنك بورسعيدي، ومن وراها سير ديك الساعة تقدر تمشي لمصر المقاصه ولا تقدر تمشي لانبي ولا تقدر بيراميدز. تا لا مصر بنك سعيدي دي قولي متسناو. صافي، ما بغاش، صافي، ميتولي تا هو ميتولي، عرفتي لا قعد تشده وغيتفاهم مع المهدي. اطلق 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 ولا حيد ليا، اطلق ولا حيد ليا. باقي معنا تقريبا واحد شهرين ونص كما شهرين ونص ان شاء الله. يكونوا في le niveau، لولا الظروف bien sûr غادي خدمتو. شي شهرين. معلم. شهرين ونص قال لك. لا لا. لا، كاين الدراري تبارك الله، شوف اللي كانوا البارح تبارك الله، لا زكريا لا سكوما لا سعيد. سعيد فتاح. كلشي مهدي. باقا ال forme، باقا ال forme. مجيد الخال. مع ايوب. مجيد الخال، ها كنضحكوا، مجيد الخال صحابه بصح، راه كنبغيو نديروك خاطر. ما يمكنش. تمتع. ما يمكنش سكوما. كان خاصهم المهم. سكوما روماريو. زعما ما كاينش. نقول لك. لا لا، ما تكون ما كاينش. والو خويا الياس. دخل سوق راسك. بغى يقول حمزة بورزوق. خويا خطروف، نعيط على حمزة بورزوق حتى انا رشيد طاوسي. لا لا، راه خاصني à jour، انت راك عارف à jour اصاحبي، ملي تيحني راسو كيتم غادي. لا واش انا رشيد طاوسي نعيط على بورزوق، يولي بيكي لاقي شي كاله ولا شي معجون في ال vestiaire، نوليو في المشاكل. بورزوق ان شاء الله مازال غيمشي معنا، غيمشي معنا، ولكن المحكمة غيرفع بيا دعوه. طلق كمل. بقى المدرب الوحيد اللي ما تقدرش ت critiquer. لا، اختيارات صارمه. تحية للدراري، bien sûr غيمثلونا. يلا شكرا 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 بزاف، شكرا بزاف، وشرف ليا الدراري، شرف ليا يدويو في راديو مارس ليا ولا على الدراري، وشكرا بزاف راديو مارس. وكنت كنتصنت لكم ملي كنت في المؤسسه، حيت انا علاش تا اكرم مالك اصاحبي، مالك اكرم، علاش كديروا كتوقف كيصحابي كتوقف؟ انا راه بحال السيسي كناخذ راحتي في الهضرة صح. صافي تتقول لي اطلق، انا ما انا دابا راديو مارس كنت كنتصنت ليه في المؤسسه، لا هو لا برامج دينيه، لا شوية كتصنت شوية الاخبار، شوية كتشد، شوية تقدر تصنت الماتش كوبا امريكا مثلا. تفرجت في ال finale انايا في الراديو، شديت اذاعة ديال الصبليون تفرجت فيها في التعليق، درت جوج سلوكه وقفتهم وسلك طيحت وشدت لي الصبليون. انا واحد الدري كان قبطان كان مشدود تا هو تما، درت انا وياه المهمة والحبس كامل تفرج ديك الساعة في كوبا امريكا مع 2 الليل. علاش خرجت انا كندوي على اول حاجة هي الراديو؟ حيت انا عارف قيمة الراديو عند السجين. الراديو بالنسبة للسجين صديق، كيدخل مع 5 مثلا 3 العشية كيدوروا السوارت 5 كيدخل كيبقى شاد الراديو. هادي يقدروا يطلقوا لك البنج، كتعيش شوية civil، شوية يقدروا يطلقوا لك ريم فكري، فهمتي؟ انا كنت كنتصنت ريم فكري، كنت شاد الوقت اللي كيديروا فيه ريم فكري، وكنت كنتصنت ريم فكري، فهمتي؟ كتطلق شي موسيقى مثلا انا متاكي ناسي، حتى كنقول ليه سكت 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 زيد الصوت، موسيقى civil، وكنبقاو باركين، فهمتي؟ حتى الراديو خاصو يكون في اي حبس، وان شاء الله غيديروا لهم les زيات تما، كنطالب بهم باش كل واحد يدير اللي باغي يدير مواضيع دينية يديرها، اللي باغي يدير هادشي اللي كاين صافي. وشكرا راديو مارس، شكرا بزاف راديو مارس.